كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير. بغيت نشارك معكم مشترياتي. اول حاجة البنات، خديت Sensodyne اللي هو زوين الصراحه، vraiment مزيان. و خديت هاد ال crème hydratante اللي هو Mixa Bébé، صراحة زوين، وزائد انه فيه واحد الريحة رائعة جدا. خديت هاد la brosse هذه البنات، حتى هي زوينه. بالنسبة la brosse 5 ديال الدراهم. كذلك محبوب الجماهير زيت جونسون، خديت هاد المرة، مولفه كناخذ ديال الورد، هاد المرة خديتو ديال l'aloe vera، vraiment il est top. هنايا خديت Dercos، déjà مجرباه، دابا متبعة خرجته للطبيبه. الصراحة ما نكذبش عليك، وعاودت خديتو دابا حيت تقاد عليا المرة الاولى. vraiment واعر واعر، وما كيخليش الفروه ديال الشعر ديالكم فيها الحكة اولا الحبوب اولا هكا. صراحة كيحيد القشره، vraiment زوين بزاف. خديت هاد البلاشر او ال fard à joues، vraiment واعر. ما نكذبش عليكم، واحد اللون فيه زوين بزاف، surtout قريب لداك اللي كان فاش كنبغيو اولا فاش كنتزنقو ديال بصح، يعني من عند الله. قريب تقريبا هاد اللون هذا اللي خديت، تقريبا بحال كنزنقو من عند الله، زعما حنا راه كنتزنقو صافي. وخديت هاد ال papier cuisine البنات من la marque Yes، كيعجبني حيتاش ما كيتفرتتش بزاف، ماشي بحال الاخرين. وخديت هاد الباندات هادو، كنبغي نديرهم ضفيرات، كنبغي ندير، كانوا 6 البنات، خديتهم ب2 دراهم، خديت جوج، عطيت وحده لماما واختي. وهذا هو المشتريات ديالي. شكرا لكم، الى اللقاء.